سلام سلام البنات، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا باتم الصحة يا رب. في la vidéo تاع اليوم حبيت نشارك معكم هذا الطبق الساهل، ما يديش بزاف الوقت، يجي بزاف بزاف بنين بالكومومبير، بطاطا بالكومومبير، وصحي ايضا، ما فيهش الزيت. جربوه راح يعجبكم اكيد. بلا ما نطول عليكم راح نخليكم مع طريقه التحضير، لكن قبل ما نبداو ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك لاول مرة تشوف قناتي، ونشكركم بزاف بزاف على الدعم. هنا عندي حبات تاع بطاطا، حوالي كيلو ولا كيلو ونص بطاطا. نقشروها ونقطعوها بهذه الطريقة، نديروها تغلي مع الملح وشوية تاع الثوم، نديروها تغلي حتى نطيب كيما نشرشمو بطاطا عادية، نغليوها عادي. بعد ما تطيب هنا رايحة نجيبو ال plat تاع ال four. شوفوا راني طفيت عليها، طابت مليح البطاطا. ومن بعد نوزعوها بهذه الطريقة في ال plat تاعنا. راح نحتاجو هنايا la crème fraîche، camembert، وايضا نحتاجو الزبدة، فلفل كحل والملح والزيت. الزيت اختياري، تحب ديري زيت زيتون، تحب ديري الزيت العادي. هنا درنا الملح وفلفل كحل. نجيبو الكومومبير نقسموه بهذه الطريقة على اثنين، ومن بعد نزيدو نقسموه، يعني كل نص نزيدو نقسموه كما هكذا ونحطوه في النص. هنا درت على البطاطا كما قلت لكم الملح، فلفل كحل وطرف تاع زبدة باه يجي بنين، وزدت درت هنا الكامونبير قسمته على 4 كما راكم تشوفوا. ومن بعد درت عليه هنا la crème fraîche، درت زوج boîtes من هذا la crème fraîche نديرهم كامل. مثلا اللي تكون عندها باطه واحدة تخلط معاها الحليب باه تزيد لها في الكمية. زدت عليها هنا زيت زيتون وندخلوها طيب لل four من تحت. وهنا ثاني رشيت عليها الزعتر، اللي عندها زعتره دير زعتر، واللي ما عندهاش دير الزعتر عادي، باك ترحي بين يديها وترشوه من الفوق وندخلوه لل four يطيب. كي يحمر من التحت نعاودو نشعلو يحمر من الفوق ويكون واجد معنا. هذا هو الطبق تاعنا في la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله ينال اعجابكم. في فيديو اخر في وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.